تعتبر الاكس بوكس من اهم مكانات الالعاب بالعالم. من اول ما بلشت مايكروسوفت تفوق بهيدا السوق من سنه 2001 لحديث سنه 2020 بالاكس بوكس سيريز اكس والاس، اثبتت اكس بوكس جدارتها مقابله للبلاي ستيشن والنينتندو وي. مايكروسوفت بيعرفوا شو المنيح للاكس بوكس وشو الممنيح على القليله معظم الوقت، لانه في هاي الخمس مرات اللي هلا بدي احكي عنهم ما لقيت حالها مايكروسوفت غير انها وقعت وكتشت الارض. اهلا وسهلا بالليب استراليان شانل، معكم وائل، وهلا بدنا نحكي عن 5 مرات حاولت مايكروسوفت تعمل شيء جديد وفشلت فشل ذريع. معنا بالرقم 5 يد التحكم تبعية الاكس بوكس او المعروفه بالدو. نزلت اول اكس بوكس ب 10 نوفمبر سنه 2001 وحققت ارباح كبيره. تمكنت مايكروسوفت من انه تبيع اكثر من 26 مليون وحده، ومع انه ما كان عندها نفس الالعاب اللي عندها اياها البلاي ستيشن 2، كانت اقوى بكتير من ناحيه الهاردوير والسوفت وير. ما حدا نق وما حدا حكى شيء عنها الا شغله وحده، واللي هي المسكه تبعيه الاكس بوكس المعروفه باسم الدو، واللي تعتبر من اكبر المسكات بالتاريخ. قد ما صار في نقاد وفانز كرهانين لهيدي المسكه، اضطرت مايكروسوفت انها تعمل كنترولر جديده واللي هي اسمها كنترولر اس. بس هو من الاساس وجود هيدي المسكه الضخمه تعتبر اول مره مايكروسوفت فشلت فيها. حسسوك انه عم بيعملوا مكنه العاب للغوريلا مش للعالم. برقم 4 بدنا نحكي عن الاتش دي دي في دي بلاير تبع الاكس بوكس 360. وقت نزلت الاكس بوكس 360 كانت ارخص من البلاي ستيشن 3، فاغلبيه العالم انبسطوا واشتروها، بس ما كانوا عارفين انه كانت ارخص لانه اول شيء ما فيك تركب لها واي فاي، ثاني شيء لانه كان الهارد درايف كتير سيء، وثالث شيء لانه ما كان اصلا فيك تحضر افلام عليها. الاتش دي دي في دي هو عباره عن دي في دي فيك تحضر عليه افلام بالاتش دي، يعني هو اسم على مسمى، وكان يعتبر منافس للبلوراي، مع انه اغلبيه الناس كانت تحضر بلوراي والاتش دي في دي اخر شيء مات، مع انه قصته موجود بس كتير قليل العالم اللي بتستعمله. وفوق الموتى عصة قبر، يعني فوق انه الاتش دي في دي ما كان هالقد مرغوب فيه، اذا بدك تحضر اي افلام اتش دي في دي على الاكس بوكس 360 لازم تشتري بلاير براني تركبه على الاكس بوكس 360 حتى تحضر هالافلام، وكان بده يكلفك $200 امريكاني زياده. فمع انه الاكس بوكس 360 كانت عم تغلب البي اس 3 اول مبتدا، بس وعيت الناس ليش الاكس بوكس 360 ارخص، اغلبيه العالم راحت على البلاي ستيشن 3 وحققت ارباح اكثر بكتير مما كانت مايكروسوفت. نجي على رقم 3 واللي هو تدمير شركه رير. يمكن ما تكونوا سامعين بشركه رير، بس شركه رير هي الشركه اللي كانت تعمل كل العاب النينتندو، وساعدوا نينتندو ينافسوا البلاي ستيشن 1، مع انه كهاردوير ال 64 كانت اضعف بكتير من البي اس 1. انتجت رير العاب كتير حلوه مثل جولدن اي، العاب البانجو كازوي والدونكي كونغ. فما حد صدق قد كانت العالم مبسوطه وقت اعلنت مايكروسوفت انه اشتروها لرير، والعالم حضرت نفسها لالعاب جديده للبانجو كازوي او للدونكي كونغ. بس مع الاسف شركه مايكروسوفت ما عرفت شو تعمل بشركه رير، وعطوهم مهمه انه يعملوا الجيمات للكاينكت بدل ما يعملوا جيمات مهمه، سمحوا لهم يعملوا جيم واحده بس واللي هي اسمها بانجو كازوي ناتس اند بولتس، اللي تعتبر من أسوأ العاب البانجو كازوي. يعني تخيل انك تعين واحد معه دكتوراه وتعمله بواب، وهيك عملت مايكروسوفت شركه رير. نجي لكم على رقم 2 واللي هي الخيبه تبعيه الاكس بوكس 1. بشهر ايار سنه 2013 اعلنت مايكروسوفت عن اجدد مكنه لها واللي هي الاكس بوكس 1. اول شيء العالم انبسطت، بس بعدين عرفت الخيبه. طلعت اخبار انه ما فيك تلعب على الاكس بوكس 1 الا اذا كنت متصل بالانترنت، حتى لو عم تلعب جيم اوف لاين مثل سكايريم. ثاني شيء لازم تكون معك الكونكت ودائما تكون مركبه على الاكس بوكس 1 والا ما فيها تشتغل. ثالث شيء بدك تدفع غرامه اذا بدك تلعب العاب مستعمله. ورابع شيء ما فيك تشتري الاكس بوكس 1 الا اذا كان مع الكونكت. وفعلا نزلت الاكس بوكس 1 وكان حقها $500، واكيد الفانز تبعون الاكس بوكس ما عجبهم هالشيء. وبين 2013 وال 2019 قدرت مايكروسوفت تبيع 50 مليون اكس بوكس 1. هلا هذا يعتبر رقم كبير لحد ما تعرفوا انه البلاي ستيشن 4 بنفس الفتره الزمنيه قدرت تبيع 105 مليون وحده، يعني اكثر من الضعف. خلينا نتامل انه مايكروسوفت ما حتعمل فينا نفس الضرب باكس بوكس سيريز اكس والاس. وبنوصل للرقم 1 واللي هو خاتم الموت الاحمر. شو هو الخاتم الاحمر اللي عم بحكي عنه؟ الناس اللي عندها الاكس بوكس 360 او لعبتها قبل بمره ممكن تعرف شو هو. بتكون انت بامان الله راجع من البيت من الشغل بدك تلعب اكس بوكس 360، بتدورها وبتلاقي هالخاتم الاحمر حوالين فأسة التشغيل. وفعلا اول ما نزلت الاكس بوكس 360 عانت مكانات كتير من هالمشكله، اكثر من 50% من المكانات طلع لها هيدا الخاتم الاحمر وانتزعوا. بس لا حرام، بدنا نشكرهم لشركه مايكروسوفت انه عملوا لنا هيدا الضوء مشان نعرف انه مكانتنا انتزعت. صراحه كتر خيركم. وبهيك بنوصل لاخر الحلقه، بنرجع نشوفكم بالفيديو الثاني. ما تنسوا تعملوا لايك شير وسبسكرايب، وحطوا لي بالكومنتات في شي مشاكل تاني كنتوا تعانوا منها من الاكس بوكس. كان معكم وائل وبرجع بشوفكم.